سمعت وحدين يقول لك خرجتوا من البطوله. شكون قال لك انا ما خرجتش من كاس العرب؟ الا انت خرجت الله يسهل عليك. المغرب راه في البطوله، اذا انا مغربي، كلنا مغاربه، حتى اللي تديها المغرب وتجيبها المروك كلنا مع المغرب. عبالك jamais شفت الجزائريين والمغاربه اتحدوا كيما هاد الخطره. même هنا في l'Algérie كانوا كاينين زوج فئات، وحدين خاوه خاوه باينين، وحدين بقات فيهم شوي، بصح ملي ربحتهم الامارات قلبوا رب معاكم. شوف 100 مليون مغاربي من المغرب العربي مع بعض، وزيدهم شويه توانسه، 10 ملايين تونسي، رانا 110 مليون واحد يدعي على الامارات الخنازير تاع الخليج. وانا شكون وانت شكون باش نعرفوا خير من ربي؟ ربي دارها لنا كيما هكا، على باله شي كاين، والله لا دارها لنا شابه. Parce que تخيل كاع هذه الاخوه ومنا توقع التفرقه في مباراه كره قدم، parce que كانت باغي تسرى. حنا خوت ولا يبقى فينا الحال، تبقى هذيك كاين واحد الرؤوس الفتنه ينوضوها، parce que دائما كانت تنوض الفتنه على جال حاجه شكلها، وكره القدم شكلها. نيشا ولا غلط؟ انا بانت لي جات شابه، شعب واحد غادي نحتلوا اسيا، ومن هذه تتحل بزاف بيبان منا لقدام. ايه منا لقدام مغاربه و les Algériens، هذه غير البدايه. ان شاء الله في ال Coupe d'Afrique تاني ما نطيحوش مع بعض. مليحه تاني هذه.